النهارده هنعمل مع بعض حواوشي المطاعم، حواوشي الاسكندراني اللي بتاكليه بره بالشيء الفلاني. يقول لك يلا الحواوشي الضاني، يلا الحواوشي الضاني. قول لهم لا، انا عملته في البيت وباقل التكاليف وصحي كمان 100%. يلا بينا على طول نشوف عملنا الحواوشي الجميل الطعم ده ازاي. يلا بينا. عشان نعمل الحواوشي، خلطة الحواوشي بتاعتنا، محتاجين 4 قرون كده من الفلفل الاحمر حار، ومعاها رومي طبعا حسب الرغبة. الاحمر ده ممكن تشيليه من الوصفة، بس هو بيخلي لي خلطة الحواوشي كده لونها خطير وطعمها تحفة. معايا هنا حوالي نص كيلو فلفل اخضر، ومعايا 4 بصلات كبار مقطعاها زي ما انت شايفة كده قطع عشان احطها في الكبة. هفرم الخضار ده وهصفيه من ميته وهوريكي شكله عامل ازاي. وده شكل الخضار بتاعنا بعد ما فرمناه في الكبة وصفيناه من المية. البصل على جنب والفلافل على جنب. هجيب عندي قطعة كبيرة من لية الخروف او اي نوع دهن، بس يستحسن الخروف بتدي نكهة رهيبة للحواوشي بتاعي. وعندي نص كيلو من اللحمة المفرومة، هنزل بيها في الطبق كده. طب في الطبق عندي هجيب عندي الكبة مكان الخضار كده، وهنزل فيها جزء من اللحمة كده بالشكل ده، وهنزل عليه قطع اللي بتاعتي او الدهن بالشكل ده، وهفرمها كويس. وبعد كده هرجعها تاني على اللحمة المفرومة بتاعتنا. بعد ما فرمتها كده عندي هنزلها في الكبة، في الطبق اقصد. هي طبعا فرمت جامد بس مش مشكلة، وممكن تبشريها الدهنة لو انتي مش عايزة اللحمة تتفرم جامد كده معاكي. هقلبها كويس مع باقي اللحمة. هجيب عندي خليط الخضار بتاعي وهنزل باللحمة كده في النص، وهبتدي اعجن اللحمة مع الخضار. طبعا عشان اتلاشى وجود اي سوائل في الحواوشي بتاعي هننزل عندنا بمعلقتين دقيق. هنزل كده عندي بمعلقتين كبار من الدقيق عشان تشرب لي السوائل اللي هي بتنزل من الخضار. تمام كده. وابتدي اعجن عندي. التوابل بتاعتنا عبارة عن ايه؟ هنقول مع بعض التوابل. هننزل عندنا بالبهارات، عبارة عن معلقة متوسطة من بهارات الحواوشي، خلطة الحواوشي، معلقة كبيرة من الفلفل الأسمر، معلقة كبيرة من الكمون بكزبرة ناشفة، ومن توابل المشاوي أنزل كده بيهم، ومعلقة كبيرة من البابريكا المدخنة. هقلب الكلام ده كله مع بعض. هنزل عندي بمعلقة صغيرة من الملح او حسب احتياجك ليه انتي، وهقلب الكلام ده كله مع بعض. هاخد الكلام الجميل ده كله وهحطه في التلاجة، يعني مدة ما تقلش عن تلت ساعة او نص ساعة. كل ما قعدت الخلطة دي في التلاجة بتمسك معايا اكتر وما بتفكش. هنكمل مع بعض بقية خطوات الحواوشي. عندي هنا عجينة عاملاها بأقل التكاليف، لو انتي ما شفتيهاش خشي عليها في الفيديوهات بتاعتي وهتلاقيها قدامك وتشوفيها. هنجيب هنا عندنا العجينة، هنجيب حبة زيت هنا نفردها على الرخامة. عجينة بجد هشة وقطنية رهيبة. بعمل كده عجينة كل ما بقت طرية كل ما بقت أجمل وهشة من جوه. هنقطعها على قد الرغيف الحواوشي بتاعنا. هنقطع دلوقتي اللقم بتاعتنا. بالشكل ده زي ما اتفقنا. هندهن الرخامة كده زيت، نحطها ونحط فوقها زيت، نقطع تاني
بايد اللقم بتاعتنا. حلو قوي كده. هجيب عندي هنا كده حبه زيت، احطه قدامي كده، واجيب العجينه ما شاء الله بعد ما ريحت. احط فيها اللحمه ما شاء الله. بسم الله. اعمل كده، احاول اعمل على قد ما اقدر بالراحه عشان اللحمه ما تخرجش معايا. بسم الله ما شاء الله. محضره عندي الطاسه على النار، انا مش هشيلها دلوقتي عشان افردها اكتر في الطاسه. الطاسه عندي على النار بتسخن، همسحها بزيت. وده شكل الرغيف بتاعي بعد ما حطيته في الطاسه ووطيت عليه النار. هغطيه واسيبه لما يتشمع من تحت وابتدي اقلب فيه. ابتدي كده اغطيه عشان يستوي براحته واتاكد ان اللحمه من جوه استوت. واول ما احس ان ابتدى يشمع هقلبه. ما شاء الله الرغيف بدأ ينفخ معايا. هجيب القلابة هقلبه. تمام. بصوا ما شاء الله بيتحرك ازاي، ما شاء الله اهو، ما شاء الله اللهم بارك. واغطيه كده واسيبه يكمل سوا عشان الرغيف ما يفتحش معايا ويبين اللحمه. انا بعمل ايه؟ بجيب كرة اللحمه كده واحطها هنا في النص، واجيب عليها العجين بالشكل اللي انت شايفاه ده كده ما شاء الله اهو كده. بصي بسم الله ما شاء الله. نجيب الزيت، طبعا لازم تحته زيت عشان خاطر ما يبينش معايا اللحمه ويتقطع بالشكل ده. ابتدي اهو افرد على الناحيه اللي انا قافلاها، وكل ما كان فيه زيت تحته مش هيفتح ولا هيتقطع. بصوا، وكل ما فردت اكتر يبقى اجمل اكتر واكتر. بمسكه بالراحه كده وباخده على الطاسه على طول. وده شكل الحواوشي بتاعنا بعد ما استوى. انا عايزه اقول لكم الريحه قلبت الدنيا. الجيران جت تسال في ايه يا جماعه، ايه اللي حصل؟ فتحتوا مطعم حواوشي ولا ايه؟ قلت لهم اتفضلوا معانا بالهنا والشفا. يلا بقى روحي جربيه، ولو عجبك ما تنسيناش في اللايك والشير والسبسكرايب وتشتركي في القناه. دمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.